أهلا بكم متتبع ميركاتو جياسكا. مصير بركان يتحدث قريبا وشارل روا مستعد لكسر الشرط الجزائي بالعيد على موعد مع مسيري جياسكا هذا اليوم. بوزوك تحت ضغط رهيب والعروض تتهطل عليه ويفضل عرض شبه القبائل. شركات خاصة تؤكد استعدادها لتمويل صفقات مدوية. قائمة المغادرين تبقى غامضة وزيمباور يفضل التريث. الآن إلى تفاصيل هذا الفيديو. يسري بوزوك تحت ضغط رهيب والعروض تتهاطل عليه كما سبق وكشفنا عنه في أعدادنا السابقة. فقد وضعت إدارة الشبيبة اسم اللاعب بوزوك ضمن مخططاتها تحسبا للموسم القادم، إلا أن الجديد هو أن ابن مدينة الجسور أصبح محل اهتمام بعض الأندية التي تتصل به سرا. ما زاد الضغط عليه ومن الضروري أن يحسم مسير جياس كالصفقة في أقرب فرصة ممكنة إذا أرادوا الاستفادة من هذا اللاعب الذي سيكون إضافة حقيقية. سير بيريزبا والمولودية في تواصل يومي معه، وحسب بعض المصادر التي نقلت لنا المعلومة فإن مسيري ثلاث فرق وهي ليزما لمسية وسيربي انضموا إلى ركب المهتمين باللاعب، حيث قدموا مقترحات في الأيام الماضية بل أصبحوا في تواصل يومي معه. تواجد زيمباور يحفزه، لكن ليس هذا هو السبب الذي سيجعله ينضم إلى جياسكا. ما يمكن أن يشار إليه هو أن اللاعب وحسب مصادر جد موثوقة محفز لقبول العرض القبائلي، حيث أشار إلى أن تواجد الألمان زيمباور يحفزه على قبول الانضمام إلى جياسكا بما أنه يعرف إمكاناته والإضافة التي سيقدمها في حال انضمامه إلى كاناري. وكل شيء يبقى بيد الإدارة القبائلية المطالبة بحسم الصفقة قريبا، إلا أن هذا الأمر لن يكون كافيا لأن هناك معطيات تتحكم في مثل هذه الصفقات، وخاصة الشق المالي ورغبة اللاعب في مواصلة المشوار خارج أرض الوطن. بالعيد على موعد مع مسيري جياسكا اليوم، سيكون الموعود اليوم مع حسم صفقة اللاعب زين الدين بالعيد، والذي دخل في مفاوضات مع المسؤول الأول للنادي القبائلي من أجل ضمه إلى الفريق الموسم القادم، حيث دخل في دائرة اهتمام جياسكا منذ فترة ماضية وعادت لتبدي اهتمامه بها في الأسابيع القليلة الفارطة، حيث أشارت مصادرنا إلى أن بالعيد سيكون بنسبة كبيرة ضمن التعداد القبائلي هذا الموسم، حيث أن اجتماع اليوم سيكون لتوقيع بالعيد مع إدارة جياسكا. في خبر آخر، بعد استئناف التدريبات بحضور الجميع، قائمة المغادرين تبقى غامضة وزيمباور يفضل التريث. من بين الملفات الهامة التي تنتظر الإدارة كما سبق وأن أشرنا إليه هي قضية مسرحين من الفريق في الفترة الحالية، حيث تبقى غير واضحة إلى غاية الآن بسبب تريث زيمباور الذي أكد أن الحسم سيكون بعد حضوره إلى أرض الوطن بما أنه صاحب القرار الأول والأخير، والمسيرون لن يتخذوا أي قرار بخصوص أي لاعب بما أنها سمحت لكل بالتدرب، وهذا إلى غاية حضور المدرب إلى أرض الوطن غدا. عدم وجود البديل أكثر ما يخشاه المدرب زيمباور، وحسب مصادرنا فإن عدم وجود بديل أكثر ما يخشاه المدرب في حال تسريع اسم يتضح بأنه قادر على تقديم الإضافة. شركات خاصة تؤكد استعدادها لتمويل شبيبة موسم قادم. كشفت لنا مصادر خاصة أمس أن عدد من الشركات الخاصة في طريقها لتدعيم النادي القبائلي كممول في الموسم الجديد والمساهمة في المنافسة القارية بلمستها، وهي الخطوة التي يولي لها جميع أهمية بالغة، وما يؤكد ذلك دخول الإدارة في مفاوضات بقوة مع أسماء ثقيلة في الآونة الأخيرة إن تلقت ضمانات بأنها ستكون إلى جانب الشبيبة. فيما يخص الشق المالي، رئيس مجلس الإدارة كان على موعد مع البعض منهم، وما يؤكد رغبة إدارة جياسكا في أن يكون الموسم الماضي هو الأخير الذي سيعاني من الفريق من خلال التفاوض من موقع قوة. هو لقاءه ببعض الصناعيين في الساعات الماضية، والذين عبر العديد منهم عن استعدادهم لدخول معترك تمويل جياسكا من الباب الواسع، الأمر الذي أراح كثيرا مسيري نادي جياسكا. وكذلك فيما يخص ميركادو نادي شبيبة القبائل، مسير الشبيبة عاين مهاجمين إفريقيين. علمت كورة نيوز بمصادرها الخاصة أن إدارة شبيبة القبائل قامت في الساعات القليلة الفارطة بمعاينة لقطات فيديو لمهاجمين إفريقيين اقترحهما أحد المناجرة، وحسب المعلومات التي استقيناها في هذا الصدد فإن الفصل في القضية لم يتم بعد، ومسيرو النادي لا يريدون تكرار سيناريو الموسم الفارط، حيث يريد مسيرون تسخير كل الإمكانات من أجل جلب لاعب قوي على مستوى الخط الأمامي، وكما تمناه زيمباور شخصيا. يريدون حسم الأمور قبل شد السفر إلى تركيا. حسب محيط النادي دائما فإن المسيرين
يريدون أن يحسموا القضية في أقرب الآجال، خاصة وأن الوقت يمر وتربص تركيا لم يتبقى عنه الكثير. كما أن ظفر بعض الأندية بلاعبين الأجانب إلى غاية الآن يعني أن الوقت لم يعد في صالح الشبيبة التي يسعى مسيروها إلى جلب اللاعب الذي يرونه قادرا على تقديم الإضافة المرجوة على مستوى الخط الأمامي. لا تنسوا لايك وتعليق والاشتراك ونشر الفيديو، وشكرا.